من عارف انت يا ربي هو اللي كيرزق، علاش كتضل راسك العبد بحالك بحالو؟ باش حسن منك؟ الا كان هو ربي عطاه الرزق باش انت يتحكم فيك في رزقك، راه الرزق هو بيد الله، راه ربي هو اللي كيرزق، وحتى شي واحد ما غادي يعطيك رزقك من غير الله. هاد المدله هادي اللي كتدل بنادم، ما تقوليش ظروف، ما تبقاش تقول لي راه عندي ظروف وعندي مسؤولية وخصني باش نخلص الكرا. الا كان عندك اليقين في الله راه عندك احسن حاجة في هاد الحياة هادي، الرزاق الله. وربي سبحان الله العظيم فاش كيشوفك تقتي فيه وخرجتي من الخدمة والله تكون فيكون، والله تيجيب لك خدمة احسن من هاد الخدمة هادي. ثق في الله وما تدلش راسك عند اي واحد، وفين ما مشيتي هز راسك الفوق وما تخليش بنادم يحقرك. راه تقدر تكون ربما القيمة ديالك ما كتشراش بالفلوس، القيمة ديالك عند الله كبيرة، وخليك عالي. الله يعز من يشاء ويذل من يشاء. ربي ما كيبغيش مؤمن ضعيف، وربي كيبغي مؤمن قوي، وربي ما كيبغيش واحد مدلول، كيبغي ربي واحد يكون عنده عزه، يعز النفس ديالو. عز نفسك والله تتعيش مخير. وكاين اللي غير القيمة ديالو والكاريزما ديالو معيشاه واكل شارب، وفين ما مشى داير بلاصتو غير بديك الكاريزما ديالو، بديك الرجولة ديالو، بديك العزة ديالو، حقيقي.